بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان صم بكم عمي فهم لا يرجعون صم بكم عمي فهم لا يرجعون حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان صم بكم عمي فهم لا يرجعون صم بكم عمي فهم لا يرجعون حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان صم بكم عمي فهم لا يرجعون صم بكم عمي فهم لا يرجعون حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان صم بكم عمي فهم لا يرجعون صم بكم عمي فهم لا يرجعون حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان صم بكم عمي فهم لا يرجعون صم بكم عمي فهم لا يرجعون حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان صم بكم عمي فهم لا يرجعون صم بكم عمي فهم لا يرجعون حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان صم بكم عمي فهم لا يرجعون صم بكم عمي فهم لا يرجعون حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان صم بكم عمي فهم لا يرجعون صم بكم عمي فهم لا يرجعون حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل بسم الله الرحمن الرحيم بسم
بسم الله الرحمن الرحيم فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان صم بكم عمي فهم لا يرجعون صم بكم عمي فهم لا يرجعون حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان صم بكم عمي فهم لا يرجعون صم بكم عمي فهم لا يرجعون حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان صم بكم عمي فهم لا يرجعون صم بكم عمي فهم لا يرجعون حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان صم بكم عمي فهم لا يرجعون صم بكم عمي فهم لا يرجعون حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان صم بكم عمي فهم لا يرجعون صم بكم عمي فهم لا يرجعون حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان صم بكم عمي فهم لا يرجعون صم بكم عمي فهم لا يرجعون حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان صم بكم عمي فهم لا يرجعون صم بكم عمي فهم لا يرجعون حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان صم بكم عمي فهم لا يرجعون صم بكم عمي فهم لا يرجعون حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم
فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان صم بكم عمي فهم لا يرجعون صم بكم عمي فهم لا يرجعون حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان صم بكم عمي فهم لا يرجعون صم بكم عمي فهم لا يرجعون حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان صم بكم عمي فهم لا يرجعون صم بكم عمي فهم لا يرجعون حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان صم بكم عمي فهم لا يرجعون صم بكم عمي فهم لا يرجعون حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان صم بكم عمي فهم لا يرجعون صم بكم عمي فهم لا يرجعون حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان صم بكم عمي فهم لا يرجعون صم بكم عمي فهم لا يرجعون حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان صم بكم عمي فهم لا يرجعون صم بكم عمي فهم لا يرجعون حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان صم بكم عمي فهم لا يرجعون صم بكم عمي فهم لا يرجعون حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فبأي آلاء
ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان صم بكم عمي فهم لا يرجعون صم بكم عمي فهم لا يرجعون حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان صم بكم عمي فهم لا يرجعون صم بكم عمي فهم لا يرجعون حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان صم بكم عمي فهم لا يرجعون صم بكم عمي فهم لا يرجعون حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان صم بكم عمي فهم لا يرجعون صم بكم عمي فهم لا يرجعون حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان صم بكم عمي فهم لا يرجعون صم بكم عمي فهم لا يرجعون حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان صم بكم عمي فهم لا يرجعون صم بكم عمي فهم لا يرجعون حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان صم بكم عمي فهم لا يرجعون صم بكم عمي فهم لا يرجعون حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان صم بكم عمي فهم لا يرجعون صم بكم عمي فهم لا يرجعون حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فبأي آلاء
ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان صم بكم عمي فهم لا يرجعون صم بكم عمي فهم لا يرجعون حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان صم بكم عمي فهم لا يرجعون صم بكم عمي فهم لا يرجعون حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان صم بكم عمي فهم لا يرجعون صم بكم عمي فهم لا يرجعون حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان صم بكم عمي فهم لا يرجعون صم بكم عمي فهم لا يرجعون حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان صم بكم عمي فهم لا يرجعون صم بكم عمي فهم لا يرجعون حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان صم بكم عمي فهم لا يرجعون صم بكم عمي فهم لا يرجعون حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان صم بكم عمي فهم لا يرجعون صم بكم عمي فهم لا يرجعون حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان صم بكم عمي فهم لا يرجعون صم بكم عمي فهم لا يرجعون حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فبأي آلاء
ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان صم بكم عمي فهم لا يرجعون صم بكم عمي فهم لا يرجعون حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان صم بكم عمي فهم لا يرجعون صم بكم عمي فهم لا يرجعون حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان صم بكم عمي فهم لا يرجعون صم بكم عمي فهم لا يرجعون حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان صم بكم عمي فهم لا يرجعون صم بكم عمي فهم لا يرجعون حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان صم بكم عمي فهم لا يرجعون صم بكم عمي فهم لا يرجعون حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان صم بكم عمي فهم لا يرجعون صم بكم عمي فهم لا يرجعون حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان صم بكم عمي فهم لا يرجعون صم بكم عمي فهم لا يرجعون حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان صم بكم عمي فهم لا يرجعون صم بكم عمي فهم لا يرجعون حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فبأي آلاء
ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان صم بكم عمي فهم لا يرجعون صم بكم عمي فهم لا يرجعون حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان صم بكم عمي فهم لا يرجعون صم بكم عمي فهم لا يرجعون حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان صم بكم عمي فهم لا يرجعون صم بكم عمي فهم لا يرجعون حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان صم بكم عمي فهم لا يرجعون صم بكم عمي فهم لا يرجعون حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان صم بكم عمي فهم لا يرجعون صم بكم عمي فهم لا يرجعون حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان صم بكم عمي فهم لا يرجعون صم بكم عمي فهم لا يرجعون حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان صم بكم عمي فهم لا يرجعون صم بكم عمي فهم لا يرجعون حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان صم بكم عمي فهم لا يرجعون صم بكم عمي فهم لا يرجعون حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فبأي آلاء
ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان صم بكم عمي فهم لا يرجعون صم بكم عمي فهم لا يرجعون حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان صم بكم عمي فهم لا يرجعون صم بكم عمي فهم لا يرجعون حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان صم بكم عمي فهم لا يرجعون صم بكم عمي فهم لا يرجعون حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان صم بكم عمي فهم لا يرجعون صم بكم عمي فهم لا يرجعون حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان صم بكم عمي فهم لا يرجعون صم بكم عمي فهم لا يرجعون حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان صم بكم عمي فهم لا يرجعون صم بكم عمي فهم لا يرجعون حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان صم بكم عمي فهم لا يرجعون صم بكم عمي فهم لا يرجعون حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان صم بكم عمي فهم لا يرجعون صم بكم عمي فهم لا يرجعون حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فبأي آلاء
ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان صم بكم عمي فهم لا يرجعون صم بكم عمي فهم لا يرجعون حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان صم بكم عمي فهم لا يرجعون صم بكم عمي فهم لا يرجعون حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان صم بكم عمي فهم لا يرجعون صم بكم عمي فهم لا يرجعون حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان صم بكم عمي فهم لا يرجعون صم بكم عمي فهم لا يرجعون حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان صم بكم عمي فهم لا يرجعون صم بكم عمي فهم لا يرجعون حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان صم بكم عمي فهم لا يرجعون صم بكم عمي فهم لا يرجعون حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان صم بكم عمي فهم لا يرجعون صم بكم عمي فهم لا يرجعون حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان صم بكم عمي فهم لا يرجعون صم بكم عمي فهم لا يرجعون حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فبأي آلاء
ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان صم بكم عمي فهم لا يرجعون صم بكم عمي فهم لا يرجعون حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان صم بكم عمي فهم لا يرجعون صم بكم عمي فهم لا يرجعون حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان صم بكم عمي فهم لا يرجعون صم بكم عمي فهم لا يرجعون حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان صم بكم عمي فهم لا يرجعون صم بكم عمي فهم لا يرجعون حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان صم بكم عمي فهم لا يرجعون صم بكم عمي فهم لا يرجعون حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان صم بكم عمي فهم لا يرجعون صم بكم عمي فهم لا يرجعون حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان صم بكم عمي فهم لا يرجعون صم بكم عمي فهم لا يرجعون حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان صم بكم عمي فهم لا يرجعون صم بكم عمي فهم لا يرجعون حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فبأي آلاء
ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان صم بكم عمي فهم لا يرجعون صم بكم عمي فهم لا يرجعون حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان صم بكم عمي فهم لا يرجعون صم بكم عمي فهم لا يرجعون حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان صم بكم عمي فهم لا يرجعون صم بكم عمي فهم لا يرجعون حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان صم بكم عمي فهم لا يرجعون صم بكم عمي فهم لا يرجعون حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان صم بكم عمي فهم لا يرجعون صم بكم عمي فهم لا يرجعون حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان صم بكم عمي فهم لا يرجعون صم بكم عمي فهم لا يرجعون حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان صم بكم عمي فهم لا يرجعون صم بكم عمي فهم لا يرجعون حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان صم بكم عمي فهم لا يرجعون صم بكم عمي فهم لا يرجعون حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فبأي آلاء
ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان صم بكم عمي فهم لا يرجعون صم بكم عمي فهم لا يرجعون حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان صم بكم عمي فهم لا يرجعون صم بكم عمي فهم لا يرجعون حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان صم بكم عمي فهم لا يرجعون صم بكم عمي فهم لا يرجعون حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان صم بكم عمي فهم لا يرجعون صم بكم عمي فهم لا يرجعون حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان صم بكم عمي فهم لا يرجعون صم بكم عمي فهم لا يرجعون حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان صم بكم عمي فهم لا يرجعون صم بكم عمي فهم لا يرجعون حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان صم بكم عمي فهم لا يرجعون صم بكم عمي فهم لا يرجعون حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان صم بكم عمي فهم لا يرجعون صم بكم عمي فهم لا يرجعون حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فبأي آلاء
ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان صم بكم عمي فهم لا يرجعون صم بكم عمي فهم لا يرجعون حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان صم بكم عمي فهم لا يرجعون صم بكم عمي فهم لا يرجعون حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان صم بكم عمي فهم لا يرجعون صم بكم عمي فهم لا يرجعون حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان صم بكم عمي فهم لا يرجعون صم بكم عمي فهم لا يرجعون حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان صم بكم عمي فهم لا يرجعون صم بكم عمي فهم لا يرجعون حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان صم بكم عمي فهم لا يرجعون صم بكم عمي فهم لا يرجعون حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان صم بكم عمي فهم لا يرجعون صم بكم عمي فهم لا يرجعون حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان صم بكم عمي فهم لا يرجعون صم بكم عمي فهم لا يرجعون حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فبأي آلاء
ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان صم بكم عمي فهم لا يرجعون صم بكم عمي فهم لا يرجعون حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان صم بكم عمي فهم لا يرجعون صم بكم عمي فهم لا يرجعون حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان صم بكم عمي فهم لا يرجعون صم بكم عمي فهم لا يرجعون حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان صم بكم عمي فهم لا يرجعون صم بكم عمي فهم لا يرجعون حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان صم بكم عمي فهم لا يرجعون صم بكم عمي فهم لا يرجعون حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان صم بكم عمي فهم لا يرجعون صم بكم عمي فهم لا يرجعون حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان صم بكم عمي فهم لا يرجعون صم بكم عمي فهم لا يرجعون حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان صم بكم عمي فهم لا يرجعون صم بكم عمي فهم لا يرجعون حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فبأي آلاء
ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان صم بكم عمي فهم لا يرجعون صم بكم عمي فهم لا يرجعون حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان صم بكم عمي فهم لا يرجعون صم بكم عمي فهم لا يرجعون حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان صم بكم عمي فهم لا يرجعون صم بكم عمي فهم لا يرجعون حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل